بعد ما وصلتوا الى مدينة كازابلانكا، معناها بدلتوا ال programme. علاش تبدلوا؟ شنو برنامج غدوه حي؟ تبدل البرنامج على خاطر عرفنا اللي ال distance بين الفندق والملعب طويله، donc تحب ممكن بين الساعة والساعة ونص بال car، donc زيد ال terrain ما فيش ضوء ومخر 5، donc باش نوصلوا نلقاو الدنيا ظلامت. هذاك علاش تبدل البرنامج. بالنسبة للغدوه الحي deux séances، séance الصباح 10 و séance 7 في وقت الماتش. يعني بالنسبة لحصه التمارين تاع اليوم او ازالة الارهاق كيفاش كانت؟ يعني شنو الفحوى نتاع الحصة نتاع اليوم؟ ازالة الارهاق كما قلت، يعني ازالة الارهاق تعاملنا مع les conditions موجوده. اكيد انه في الصاله ماهيش كبيرة برشا، تقسم ال groupe في اثنين. heureusement ما احناش برشا، احنا جينا 19 لاعب برك، تقسم ال groupe في اثنين، وكان عمل يعني juste ازالة ارهاق، ونحاولوا انه نحضروا به les deux séances تاع غدوه. تعرف الماتش نهار السبت، باش نعملوا deux séances نهار الجمعة على خاطر l'objectif اللي احنا في préparation، donc مش l'objectif في الماتش. باش نحاولوا نحضروا عادي، مش نعملوا نعطيو اهمية كبيرة bien sûr، ما هو الا match international ويهم سمعه النادي الصفاقسي، لكن l'objectif انه نحضروا روحنا لل championnat، لل Champions League القدام. هذاك علاش غدوه قبل الماتش بنهار باش نعملوا deux séances. ابراهيم، يظل ما تبدلتش عليك برشا الاجواء، يظل من تونس الى المغرب بلادك. كيفاش لقيت الاجواء هوني في المغرب، surtout مع النادي الرياضي الصفاقسي، surtout انه توا معاكم برشا معناتها من العناصر الشابة اللي اقحمتوها معاكم في surtout انتم اللي متعودين بفريق الاكابر؟ بالنسبة للاجواء c'est un peu le même، المغرب وتونس بحال بحال. نحس كي نحس روحي في المغرب نحس روحي في تونس، c'est un peu le même. Bien sûr, ils ont intégré beaucoup de jeunes et ça fait du bien pour le groupe. بالنسبة لينا حتى حنايا de trouver un peu de jeunesse في ال groupe نتاعنا، عطينا شوية envie، عطينا شوية motivation باش نكملوا ان شاء الله la saison على احسن ما يمكن ان شاء الله. بالنسبة للقاء، يعني حتى ولو انه طابع ودي، لكنه في المقابل باش يكون لقاء عنده اهمية كبيرة لدى جمهور النادي الصفاقسي وجماهير الرجاء البيضاوي. بالطبيعه، à part الجمهور حتى احنا ما باش نعرفوا روحنا وين وصلنا بخدمتنا، وماتش هذا international اللي ما فيهوش معناتها ما نحسبوش فيه، donc لازمنا نعديو ماتش بالكدا لينا احنا قبل الجمهور باش نعرفوا روحنا وين وصلنا، و plus باش نشرفوا تونس وجمعيتنا. سي مهدي، حصة التمارين او ازالة الارهاق اليوم في شنو كانت مخصصه، surtout انها تبدلت في اخر لحظة؟ Bon، كما تعرف c'était prévu ان عندنا entraînement، séance d'entraînement في terrain، mais تبدل البرنامج، عطاونا terrain بعيد شوية تقريبا ساعة ونص على l'hôtel. Vu le voyage اللي طويل شوية و vu انه distance باش نوصلوا الدنيا تضيق، c'est pour cela خيرنا باش نعملوا une petite séance لهنا pour شوية décrassage، شوية récupération للولاد. On a fait avec، على غالب ما عندناش éclairage، c'est pour cela on a fait un petit entraînement là-bas.